السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في درس جديد لتعلم الإملاء والقراءة. سنتعلم اليوم قراءة قطعة إملائية مع الحركات المختلفة كالفتحة والضمة والكسرة، كما سنراجع معا في هذه القطعة الإملائية على حركة السكون والمد بالألف والمد بالياء. سنبدأ مع كلمة بستان. هيا بنا. سنبدأ مع قراءة القطعة الإملائية، كما سنقوم بشرح الحركات عند قراءة كل كلمة. بو، باء ضمة بو. بس، سين سكون متصلة مع الباء المضمومة بس. تاء، تاء فتحة تاء. بستا، مد بالألف متصل مع التاء المفتوحة بستا. بستان، نون ضمة نو. بستان. ألف ولام ساكنة تنطق وتكتب هنا لأنها لام قمرية. الفاء، فاء فتحة فاء. الفوا، واو فتحة وا. الفوا، مد بالألف متصل مع الواو المفتوحة. الفواكي، كاف كسرة كي. الفواكه، هاء كسرة هي. الفواكه، بستان الفواكه. همزة فتحة همزة فتحة متصلة مع حاء سكون ما. ميم فتحة ما. أحمد، دال ضمة دو. أحمد. ياء ضمة يو. يحي، حاء كسرة حي. يحب، الباء المشددة بالضم هنا تنقسم إلى باء ساكنة مع الحاء المكسورة يحب، ثم باء مضمومة بو. يحب بو. ألف ولام ساكنة تنطق وتكتب لأنها لام قمرية. فاء، فاء فتحة فاء. الفاء، مد بالألف متصل مع الفاء المفتوحة. الفاكي، كاف كسرة كي. الفاكهة، هاء فتحة هاء. الفاكهة، تاء فتحة تاء. الفاكهة. أحمد يحب الفاكهة. ذال فتحة ذا. هاء فتحة هاء. ذهب، باء فتحة باء. ذهب. همزة فتحة همزة فتحة متصلة مع الحاء الساكنة لأن السكون يتصل مع ما قبله. ميم فتحة ما. أحمد، دال ضمة دو. أحمد. ميم فتحة ما. مع، عين فتحة مع. همزة فتحة آخي، خاء كسرة خي. أخي. ياء مد بالياء متصل مع الخاء المكسورة. أخيه، هاء كسرة هي. أخيه. همزة كسرة لا. لام فتحة لا. لا، متصلة مع ألف مقصورة تكتب ياء وتنطق ألف. لا. باء ضمة بو. بس، سين سكون متصلة مع الباء المضمومة. تاء فتحة تاء. بستا، مد بالألف بستاني. نون مكسورة بستاني. ألف ولام ساكنة تنطق وتكتب لأنها لام قمرية. الفاء، فاء فتحة فاء. الفوا، واو فتحة وا. الفوا، مد بالألف
الفواكه، كاف كسرة كي، الفواكه، هاء كسرة هي، الفواكه. في، فاء كسرة في متصلة مع مد بالياء، في. ألف ولام ساكنة تنطق وتكتب لأنها لام قمرية، البو. باء ضمة بو، البس. سين سكون متصلة مع الباء المضمومة، البس. تاء فتحة تاء، البستان. مد بالألف، البستاني. نون كسرة ني، البستاني. راء فتحة راء همزة فتحة راء. ألف مقصورة تكتب ياء وتنطق ألف، راء. همزة فتحة همزة فتحة متصلة مع الحاء الساكنة لأن السكون يتصل مع ما قبله، ما. ميم فتحة ما، أحمد. دال ضمة دو، أحمد. شين فتحة شاجا. جيم فتحة جا، شجرة. راء فتحة شجرة. تاء فتحة شجرة. تاء ضمة متصلة مع جزء من الفاء المشددة بالفتح، فتنقسم الفاء إلى فاء ساكنة تتصل مع التاء المضمومة، ثم الجزء الآخر فاء مفتوحة، تفاح. يتصل مع المد بالألف، تفاح. حاء تنوين بالكسر تنطق نون ولا تكتب، تفاح. واو فتحة تاء كسرة تي. تاء كسرة متصلة مع مد بالياء، نون كسرتين تنوين بالكسر تنطق نون ولا تكتب، تين. واو فتحة تاء ضمة تاء ضمة متصلة مع مد بالواو، تن. تاء كسرتين تنوين بالكسر تنطق نون ولا تكتب، توتن. واو فتحة نون فتحة نخ. نون فتحة متصلة مع خاء ساكنة لأن السكون يتصل مع ما قبله، لام فتحة نخلة. تن. تاء تنوين بالفتح تنطق نون ولا تكتب، نخلة. باء كسرة بها. هاء فتحة بها متصلة مع مد بالألف، بها. تاء فتحة تم. ميم سكون متصلة مع التاء المفتوحة، راء ضمتين تنوين بالضم تنطق نون ولا تكتب، تمر. بستان الفواكه، أحمد يحب الفاكهة، ذهب أحمد مع أخيه إلى بستان الفواكه. في البستان رأى أحمد شجرة تفاح وتين وتوت ونخلة بها تمر.